إحنا عايشين بزمن تكفيري، يعني أي واحد ما بتقبل الإسلام مثل ما الأغلبية بتمارسه بكتير من الأحيان يعتبر كافر. بس خلينا نطلع على مصطلح كافر. مين هو الكافر؟ الكافر هو اللي ما بيآمن بالله ولا بالأمور المذكورة في القرآن. إذن الكفر هو عدم وجود الإيمان. طيب خلينا نطلع على الإيمان. هل هو إشي مطلق إنه يا بيكون عندك أو ما بيكون عندك؟ إذا اطلعت على الموضوع واقعيا بتلاقي إنه لا، الإيمان مش إشي ثابت. الإيمان له درجات، ممكن يكون عميق جدا وممكن يكون كتير سطحي. وبرضه الإيمان إشي متفاوت ومتغير من لحظة للحظة. يعني بتمر عليك لحظات بحياتك أنت فعلا بتحس فيها بالإيمان وبتتذكر الله بكل فعل بتسويه، وبلحظات تانية ما بيكون عندك هذا الإيمان. وبما أنه الإيمان أو عدم وجوده إشي نسبي، فبالتالي الكفر اللي هو مرتبط بعدم وجود الإيمان برضه رح يكون إشي نسبي. فمن هذا المنظور الكفر هو إشي لحظي، بيروح وبيجي حسب قديش فيه نقص إيمان بقلبك بهاي اللحظة. وبما أنه كلنا إيماننا متراوح، فبالتالي إحنا كلنا كفار بدرجات مختلفة. الإيمان الحقيقي هو اللي بيكون متجذر بقلبك، وهذا ما بيجي غير للي بيكون مخلص حاله من كل الشك والخوف بحياته، مثل الرسول وباقي الأنبياء والمستمرين. بس هدول الأشخاص اللي بنقدر نحكي عنهم إنهم حرروا حالهم من الكفر بشكل كامل. فالكفر مش إشي بتقدر إنك تعاتب حالك أو غيرك عليه، لأنه هذا جزء من حال البشرية وقلال الناس اللي عندهم إيمان كامل. طيب خلينا نطلع على مصطلح مشرك. تعريف المشرك هو اللي بيتخذ مع الله شركاء، يعني الشرك هو عكس التوحيد. طيب شو معنى توحيد؟ هل هو بس إنك تحكي أشهد أن لا إله إلا الله؟ إذا هذا هو معناته هذا توحيد كتير سطحي. التوحيد الحقيقي مش مجرد اعتراف تدلي فيه قدام ربك. التوحيد الحقيقي هو إنك تتذكر الله بكل لحظة وتشوف حكمته بكل إشي بيصير بحياتك. وطبعا هاي الحالة من التوحيد الكامل مش إشي سهل إنك توصله، وبدك تكون بمرحلة روحانية كتير متقدمة عشان تحس فيه. فمعظمنا مش واصل هاي المرحلة إنه منكون متذكرين الله بكل لحظة بحياتنا، لأنه بأغلب الأوقات منفكر بأشياء ورغبات تانية، الحياة والشغل والدار والأصدقاء، من دون ما نحس بحكمة ربنا بهاي الأمور. هذا هو الواقع. معظمنا ما عنا توحيد كامل، وعشان هيك إحنا برضو مشركين بدرجات مختلفة، لأننا منشرك بالله أمور تانية بحياتنا ومنعطيها نفس الأهمية زي الله، وبمعظم الأوقات حتى منعطيها أهمية أكبر من الله. ومرات الشعائر الدينية هي نفسها اللي بتلهينا عن إننا نتواصل مع الله بشكل صادق، وهذا بصير لما نضيع بتفاصيل الشرع ومننسى جوهر الدين نفسه. وطبعا هذا برضو مش إشي بتقدر إنك تتعاتب عليه، هذا هو الواقع. اللي بتقدر تسويه هو أول إشي إنك تعترف إنه هذا هو الواقع، وبعدين إنك تحاول إنك تتوجه بحياتك بحيث إنك تزيد من حالة الإيمان والتوحيد بداخلك. وهذا الإشي مش سهل، بس هو الإشي الوحيد اللي بتقدر تسويه عشان تصير مؤمن حقيقي.